السلام عليكم شباب، اليوم معنا فيديو جديد. كما شفتوا في الفيديو اللي فات اللي عنده وقت 3 شهور ولا كيفاش نجيبوا في جوجل بلاي امريكي، كيفاش نديرو، كيفاش نجيبوا النقاط. داروا حدث جديد باش نربحوا هذوك النقاط، وكيفاش ندخلوا هذاك الحدث، وكيفاش نربحوا من النقاط. هذا الحدث سهل، ما هذا تاع Subway. الحدث هو عبارة Subway، هذوك راهم تاوعهم، تجمعهم، وكما تجمعهم تدي منهم نقاط. هذوك النقاط يعطوك عليهم أكواد لنقاط التشغيل. هذوك نقاط التشغيل تحولهم إلى دراهم وتشحن بيهم. دوكا نوريلكم كيفاش تدخل تسجل الدخول تاعك. وها هو الحادث تاع جوجل بلاي، تدخل open كالعادة. ما تديكش هكا واجهة، تجيك واجهة دير حساب جوجل، انت دير حساب تاعك تاع جوجل. وها هاني داير انايا شحال المركز تاعي، 6000.556. وهذو الجوائز عندها يعني شعب محدود، زعما 2 ملايين واحد يدو 5 نقاط، 1.5 مليون 10 نقاط، 15 نقطة، مليون 500، نص مليون 25، 100,000 50 نقطة، 1000 نقطة تدي 100، أفضل 100 يدو 1000، top 3 يدو 2500، والأول يدي 5000. وكيفاش تولي كيما هادو؟ كيفاش تجمع النقاط؟ سهلة جدا. تدخل تلعب، تدخل Subway، لعبة Subway، تلعب normal عادي جدا، يعني تلعب تجمع النقود، والنقود يروحوا هذه اللعبة، واللعبة تحسبهم لك ويطلعوا لك ال score تاعك. كيما انا زعما 6000، دوك نطلع، دوك عندي كيما دوكا نجمع 178,000.9904. هذا هما. ها كيما انا يعني top، يعني 656، نحب نروح ال top 1000، يعني واعرة، قعدوا يومين ويخلص الحدث، بصح نسيي نطلع. وهذا فيديو اليوم، لا تنسوا تحطونا like واشتراك، وراني رحت.